حنا اليوم فرحانين بزاف باش نقدموا اليوم للزبناء ديالنا في المغرب هذا العلامة التجارية جديدة KGM. هي علامة تجارية جديدة ولكن راه ماشي جديدة في نفس الوقت، لانه الحمد لله مازال لحد الساعة المغاربة كيشوفوا السيارات ديال سونغ يونغ. KGM راه هي سونغ يونغ. كان هناك تغيير الاسم لانه سانغ يونغ خداتها علامة تجارية جديده، وهذه العلامة التجارية اللي ولات دابا KGM دارت مجموعة ديال les moyens باش ان شاء الله تطور من les produits ديالها وتطور aussi من الابتكار في مجال ديال السيارات. وحنا الحمد لله سعداء لانه كما قلت لكم كنشوفوا تبارك الله السيارات ديال سونغ يونغ مازال كنلقاوهم، مازال ان شاء الله كاينين في الشوارع ديال المدن ديالنا، وكنشوفوا ديك الصح والمتانه كما كنقولوا. احنا الحمد لله كما قلنا KGM خدات الوقت ديالها من بعد ما خرجات من السوق المغربية باش تعاود ترجع للسوق المغربيه. خدات الوقت ديالها باش تجيب واحد les produits اللي الحمد لله غيكونوا جد مناسبين بواحد الاثمنه اللي جد مناسبة ايضا، وخدات الوقت ديالها باش تختار العميل ديالها في المغرب. كما قلت لكم M Automotive هو دابا العميل الحصري لتوزيع السيارات ديال KGM في المملكة المغربيه. حنا الحمد لله بدينا دابا بواحد ثلاثة ديال نقاط البيع. عندنا جوج ديال نقاط البيع في مدينة الدار البيضاء، واحد في ليساسفا وواحد في درب عمر، وعندنا نقطة ديال البيع في مدينة الدار البيضاء، مدينة الرباط في الحي ديال اكدال. وان شاء الله عندنا واحد البرنامج غادي يكون ان شاء الله سريع باش ان شاء الله نمشيو لمدن اخرى كطنجه ومراكش واكادير. وحنا كنشوفوا انه الحمد لله بهذه الشركة ديالنا عندنا جميع الامور اللي نحتاجوها باش يكون عندنا النجاح ديالنا وباش الزبون المغربي ان شاء الله يكون فرحان ومرتاح لهذه السيارات. وشكرا.